وآتيناه الحكم صبيا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا بسم الله الرحمن الرحيم يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا بسم الله الرحمن الرحيم يا يحيى خذ الكتاب بقوة وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا الحكم صبيا
واذكر في الكتاب مريم واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتبدل لها بشرا سويا واذكر في الكتاب مريم واذكر في الكتاب مريم
فاتخذت من دونهم حجابا فاتخذت من دونهم حجابا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا قالت إني أعوذ قالت إني أعوذ بالرحمن قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا قالت أنا يكون لي غلام قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا قالت أنى يكون لي بشر ولم أك بغيا قال كذلك قال ربك هو علي هين
وكان أمرا مقضيا. قال أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله للناس وكان أمرا مقضيا. بسم الله الرحمن الرحيم. رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم
وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم يسألونك عن يسألونك عن بسم الله الرحمن الرحيم يسألونك عن إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم أجملك الله أكرمك الله ما شاء الله يا صاحب النغمات ما شاء الله ما شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم ايدي ما شاء الله ما شاء الله ايوه حياك الله بسم الله الرحمن الرحيم يسألونك عن قل الأنفال لله والرسول
يبارك في صوتك، الله يبارك في صوتك، ما شاء الله. خير. فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله بسم الله الرحمن الرحيم يسألونك عن قل الأنفال لله والرسول قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم يسألونك عن الأنفال يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين وأطيعوا الله ورسوله
الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة الذين
أجمل ما شاء الله. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر ما لهذا الجمال، ما لهذا الأداء. أحسنت مية ما شاء الله. هكذا يا حبيبي ما شاء الله. أحسنت مرة ثانية. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. الله ما لهذا الجمال. نشتاق هكذا. الله يا صاحب النغمات. أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. بسم الله الرحمن الرحيم. صاحب المقام ما شاء الله. هذا البلد في هذا البلد. بسم الله الرحمن الرحيم. فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى فأخذه الله مكان الآخرة والأولى إن في ذلك لعبرة لمن يخشى أأنتم أشد خلقا أم السماء
بسم الله الرحمن الرحيم فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى فأخذه الله مكان الآخرة والأولى إن في ذلك لعبرة لمن عجبا. اليوم سمعنا كلام عظيم. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله يا شيخ. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى أأنتم أشد خلقا أم الله الله يا فنان. نعم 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 يا شيخ. نعم يا صاحب النغمات ما شاء الله. إن في ذلك لعبرة إن في ذلك لعبرة لمن يخشى أأنتم أشد خلقا أم رفع سمكها فسواها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها
والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم إن في ذلك لعبرة إن في ذلك لعبرة لمن يخشى أأنتم أشد خلقا أم رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك والأرض بعد ذلك دحاها إن في ذلك لعبرة لمن يخشى أأنتم أشد خلقا أم السماء
والجبال أرساها متاعا لكم والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى لا والله أكبر والله أكبر ولله الحمد. ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى
وللآخرة خير لك من ووجدك عائلا فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث بسم الله الرحمن اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم
الله يوفقك والفائدة. وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم علم الإنسان ما لم يعلم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا غير المغضوب عليهم